اهلا وسهلا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو واخر اخبار السيارات في العالم وخاصه في تونس. اليوم انا فرحان برشا خاطر باش نجربوا ان موديل تري سبورتيف خاصه في اللوك نتاعو. هي سيت توت نوفيل اودي A5 en version سبورتباك وجينا البلاصه غير عاديه يونيك en son genre في تونس. هو لو سونتر دو لوجيستيك النقل بياس ديتاشي بور سون ايسي اكسكلوزيف اكثر من 10000 متر مربع. وقبل ما تكتشفوا سيت نوفيل A5 هذا شنطكم اليوم في اوتو برو. قلت لكم اول حلقه اليوم ايسي مزيان ياسر وجينا البلاصه هي زاده مزيانه غير عاديه يونيك اون سون جونغ. هو لو سونتر دو لوجيستيك النقل بياس ديتاشي وين باش نكتشفوا مع بعضنا اون اكسكلوزيفيتي اخر جيل نتاع لودي A5 سبورتباك. Alors هذا الجيل الثاني هو الجيل خرج في 2009 سي لا فيرسيون 5 بورت نتاع لودي A5 كوبي 5 بورت. سمعتوا مليح خاطر كي البلاره تتهز مع المال نعتبروها باب. وبالطبيعه الفيرسيون هذه فول اوبشن عندنا une fermeture de hayon électrique. سبورتباك خاطر عندنا ان ديزاين تري سبور كيما ان كوبي رغم اللي زايده زوز بيبان باللين دو توا هذه اللي طايحه برشا. لا نوفيل كالندر زاده والكيت Alors باش نبداو واضحين الجيل الثاني خرج في 2017 اما اليوم صار ان فيس ليفت ان روستيلاج كما يقولوا له. هذه اخر فيرسيون مازالوا كي قدموها صارت دونك بعد 3 سنين اون ميزاجور تنفهمكم من بعد علاش تصير الميزاجور هذه تخص التكنولوجيا الموتوريزاسيون. الكالندر اللي حكيت لكم عليها تبدلت. لاضوي زاده لا 5 اون فيرسيون كوبي من الاول موديل في السوق اللي كان عنده اون سيناتور لومينوز اليد. هذا في 2007 نحكيو دونك اكثر من 13 سنه التالي. ودايوغ معلومه اودي هي اللي دشنت لي فو اليد على الكراهب في الليموزين نتاعها لا 8 دبليو 12. 17 سنه التالي كنا عندها كان مكوت. اليوم عندنا دي فو 100% فول ليد من الكود الفيوز لي فار حتكشي لي كلينيوتون لي زونتي برويار من القدام ومن التالي زاده. بالتالي صاروا دونك اكثر تغييرات خاطر الحقيقه من القدام ما تبدلتش ياسر. كانت بابا ديجا هوني نلاحظوا البارتي اللوتانيه هذه الكلها جديده بالخط الكغي هذا وخاصه لي دو سورتي ديشابمون واحده من كل جهه كبار ياسر. سي بو تري تري سبور.
لكم قبيله على الفيس ليفت. شنو هو الفيس ليفت؟ هي اون ميز اجور، الموديلات يتعاودوا في العاده تقريبا كل 6 سنين، يخرج جيل جديد. اما كي نوصلوا تقريبا لشطر العمر هذا مي في يصير ان فيس ليفت كيما اليوم بعد 3 سنين. دونك باش الكهرباء تبقى ديما اجور باش تنافس الموديلات الجدد اللي خرجوا. والفيس ليفت هذا يخص دونك الديزاين، الشكل البراني كيما شفتوا قبيله، والداخلاني بطبيعه التكنولوجيا. Donc la technologie ولينا نلقاو دو سيري الفيرتوال كوكبيت، l'instrumentation numérique هذه قدام السائق مزيانه ياسر avec différents modes de paramétrage, différentes vues نلقاو فيها لي دوني نتاع الكهرباء الكل. عندنا زاد ان ايكران كبروا فيه برشا ولا تاكتيل، ما عادش عندنا هوني لا مولات، ربحنا ان رانجمون في بلاصتها avec une résolution vraiment. Alors موتورنا في الفيرسيون هذه الجديده هو زاد تبدل، صار فيه اون ميز اجور، ما عادش نلقاو 1 لتر 4 ولينا عندنا 2 لتر نفس القوه 150 زايله. ما نحسوا فرق كبير في سوقان الكهرباء، ولات بلو نيرفوز بلو كوبلوز، هذا يجيو بكري 1350 تور مينوت. عندنا 270 نيوتن متر دو كوبل، دي بيرفورمانس باهين ياسر. ان شاسي سبور كيما تنجموا تشوفوا هوني، تدخل مليح في لي فيراج، اون توني دروت خارقه العاده، حتى كي نمشيو بسرعه كي نخطفوا لي فيراج هوني. حتى من الكاليتي نتاع الكياس هايله، نجموا ننزلوا مليح اون سورتي دو فيراج، تري بون فريناج زاده. فريمون تقول اون فواتور دو سبور، رغم اللي ما عندنا كان 150 زايله نحسوا اقوى برشا، تقول عندها 200 زايله. بالحق انا اللي سوقت برشا لي 1.4 وسوقت برشا لا 5 زاد افيك لو 1.4 اللي عنده 150 زايله نفس القوه، ما بالحق ما تقولش عليها نفسها قد ما الكهرباء هذه تجاوب ابا ريجيم. ناخذ بزيد متعه في سوقنا، ان تري بون كومبرومي، بوكو دو سبورتيفيتي، لا 5 سبورت باك 2 لتر. Et pour une conduite encore plus sportive, نجموا نختاروا différents modes de conduite. ننزلوا هوني على véhicule كيما تنجموا تشوفوا. Audi Drive Select, on a le mode confort, le mode automatique adapté en fonction de la route, dynamique, et le mode individuel, نعملوا les paramétrages اللي نحبوهم معنا في الديريكسيون ولا البروبulsion équilibrée sportive. Donc هوني باش نحطوها sportif. نحطوا زاد البوات نتاعنا en mode sport S4. Les accélérations يتبدلوا، les directions زادا وحتى من السسبنسيون، les passages de rapport. نهبطوا les vitesses au volant. حتى من السونوريتي تاع الموتور تتبدل. بالطبيعة ودي وفرت الكهرباء ان ماكسيموم دوبسيون. عندنا دو فينيسيون في تونس وفي الزوز، نلقاو لي سياج ا ريغلاج الكتريك، دي فو ماتريكس ليد فول ليد، عندنا زاد لي باك اس لاين على لي دو فينيسيون. دونك فريمون مي
قعدت هي بيدا جوست لي زانسير تبدلوا ما عادش عندنا الجري هوني ولات بالنوار لاكي كيما بحذا ليكرون سينو مزيان سي تري ايبوري خفيفه برشا كي العاده عندنا الكومبيني هوني نتاع الكليماتيزاسيون نيميريك ان تري بيل انتيريور. الوغ كونفورتابل مرتاحه في سياقتها ومزيانه. الحقيقه عندي انا الشاب سبورت باك في الكاتيجوري هذه ودي عندها تجربه كبيره في السيجمون هذا باللا 5 ولا 7 هذاك اللي خلاها زاده تصنع دي فيرسيون سبورت باك حتى في اللي اس يو في نتاعها اللي اس يو في نتاعها كيما الكيو 3 والكيو 5 اللي ولاو عندهم هما زاده دي فيرسيون سبورت باك افيك اون لين ناجحه اي تري فلويد كيما لا 5 سبورت باك هذه عندها الخاصيات نتاع لي كوبي والمميزات نتاع لي برلين بالفضاء اللي موجود في وسطها الركاب التيلانيين. الكوفر زاد يرفع برشا بفضل لو هايون وهذاك اللي خلاها تعجب وهذاك اللي خلى دار لودي في تونس تركز اكثر على الموديل هذا وتجيب وتبيع منه اكثر من لا 5 كوبي ان سوكسي بلانيتير اي ان سوكسي ناسيونال زاد في بلادنا اللي خلى اودي في 2020 ليدر دو سيجمون بريميوم بور لا 6. رسوم توا من ناحيه الاسوام دو فيرسيون في تونس واحده اس لاين والاخرى اي تك اللي جربناها توا سوما يبدا ب 202 مليون و990 دينار. فوالا حلقتنا نتاع اليوم وفات افيك سيت اودي ا 5 سبورت باك. في حلقه قادمه باش نقدموا لكم اون ديتاي السونتر دو لوجيستيك النقل بياس ديتاشي وين صورنا اليوم ان سونتر روبوتيزي على بوينت دو لا تكنولوجي. نتصور باش يعجبكم برشا فرجه كبيره الحقيقه. ان اتوندون نعطيكم موعد كالعاده نفس الوقت نفس القناه الجمعه الجايه بور دو نوفوز اسي. وكان انتم زاده كي يوسف تحبوا تحضروا معايا على ان تورناج ساهل ياسر ابعثوا لي ان ميساج على الباج انستغرام. سلام.